わやっぱりママじゃないとご機嫌が悪いみたいなのよ。あららららら、太郎ちゃんのいたずらがこれほどだとは私。雨が続くと鬱陶しいな。湿っぽいと洗濯物も乾きが悪いし。太郎ちゃん、今ママアイロンかけてるからちょっと待っててね。外で遊びたいのね。でもアイロンがけの途中じゃ危ないしな。まあそんなに出たいの太郎ちゃん。ほらほら、今出してあげますから泣かないでね。困った。アイロンがけのそばじゃ危ないし。いい太郎ちゃん、ママがアイロンかけ終わるまでこっちの部屋で遊んでてね。わかった？太郎ちゃん、いい子にしててね。さあ、パッパッと終わらせちゃおう。حبيبي أرجوك لا تبكي يا صغيري. آكو، لماذا يبكي تارو؟ أمي، لقد غفلت عنه لدقيقة. آسفة، كنت مشغولة بالكوي. آكو، إن الأسف لا يفيد بشيء. إذا ما حدث له مكروه لا سمح الله. نعم، آسفة. أرجوك كوني حذرة، فطالما أنه يزحف الآن فهناك العديد من الأشياء الخطرة ويجب أن تنتبهي دائما لما حوله، وإلا فربما يا إلهي، أرجوك يا أمي. لقد ولكن انتظري آكو. آكو، هل المكواة موصولة إلى الكهرباء؟ كان يمكن أن تسبب حريقا في البيت. أجل، آسفة. آكو، علبة الخياطة مفتوحة. هذا غير ممكن. انظري، المقص والدبابيس والإبر قد يلمسها تارو. أرجوك انتبهي جيدا، كل هذا خطر. لكنني أنتبه جيدا لتارو أمي. لو كنت تنتبهين له جيدا لما بكى كثيرا. إذا لم يكن بوسعك أن تراقبيه ينبغي أن تضعيه في سريره ليلعب. هذا أمر بديهي. أجل. للأسف كل الأمهات الشابات لا يراقبن أطفالهن المراقبة الكافية. ربما أكون أهملت ابني، ولكن يجب أن تكلميني بهذه الطريقة. هل كنت فظة معك آكو؟ أجل، تعرفين أنني حذرة جدا بالنسبة لتارو. لقد رفض اللعب في سرير اللعب، ولهذا أخرجته إلى حيث أستطيع رؤيته. حتى لو كنت حذرة، إذا حدث خطأ واحد ستندمين عليه كل حياتك. أنا أعلم أن ما فعلته خطأ أمي، ولكنك كنت فظة بعض الشيء معي. حقا كنت فظة؟ انتبهي أنت لتارو، ما دامت طريقتي لا تعجبك ربما أنت لا تخطئين أبدا. ماذا قلت؟ كيف تجرؤين؟ هيا تارو، اجلس في سرير اللعب. ما بك تارو؟ لا تبكي. لا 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 لا. أتريد أن تلعب مع جدتك؟ أمي، لنترك تارو وحده. إذا لبينا كل رغباته لن ننجز شيئا. هذا صحيح، معك حق، هذا صحيح. أنا حزينة لأجله. لدي عمل كثير، لا أستطيع أن أعمل وأعتني بتارو بآن واحد. علي إنهاء الكوي ثم التنظيف. لما لا تأخذين تارو وتصعدين إلى الطابق العلوي أمي؟ حسنا آكو، سآخذ تارو معي إلى فوق، ويمكنك أن تعملي كما تشائين، مع أنني أرى منك معاملة مختلفة. أنا آسفة أمي. حسنا،
لنصعد إلى الطابق العلوي ونلعب معا تارو. من يريد أما لزقة كأمك؟ هذه غرفة جدتك. لقد أصبحت أمك تعاملني بفظاظة تارو، أرأيت؟ هذه الألعاب ستشغلك لفترة. أنت ولد طيب، أليس كذلك تارو؟ لم لا تلعب هنا بالقرب من جدتك؟ هيا حبيبي. والآن كان عندي فكرة قصيدة. ماذا كانت؟ طائر الزقزاق. أيها الطير، أيها الطير. لا تارو، لقد اتسخت يداك. اثبت مكانك، لا تتحرك تارو. يجب أن ننظف يديك تارو. لا تارو، توقف أرجوك حبيبي، توقف. لا يبدو أنها تقضي وقتا صعبا. يديك عني تارو، أرجوك تارو. لا لا، إنها فرصة جيدة لتعرف ما أعانيه كل يوم. توقف تارو. تارو توقف. ماذا حدث لوجهكما؟ أكو لطخني تارو بالحبر وهو لا يريد أحدا سواك. إنني أتفهم شعورك الآن آكو. لم أكن أتصور أن بإمكانه أن يثير كل هذه المتاعب. أرجوك آكو، يجب أن تحمميه، إنه وسخ جدا. ولماذا لا تحممي تارو أنت يا أمي؟ لا لن أستحم. سأغسل وجهي فقط. من الأفضل أن تحممي تارو وبسرعة. هيا. لم تستطع جدتك أن تحتملك تارو. لا أحد يستطيع أن يحتملك سواي. أنت نظيف رائع. انتظر. مهلا. أمسكتك طفلي الحبيب. لا، هذا لضيوف تارو. ينتابني القلق عندما يكون تارو هادئا. انشف بسرعة. هيا. آكو، ما الذي تفعلينه؟ أمي، لا شيء. تارو. آكو، هل أنت بخير؟ أمي، كيف حال تارو؟ إنه بخير، وأنت هل أصبتي؟ ظهري يؤلمني ولكنني بخير. لقد أخفتني كثيرا آكو. تارو، أين تارو؟ تارو، لا، انتظري آكو. ماذا يا أمي؟ إنها تجربته الأولى. على كل حان الوقت لتغيير ورق الأبواب. آكو، لقد عدت. تارو فعلها؟ أجل، وهذا يعني أنه يجب تغيير أوراق الأبواب. أبواب غرفة الضيوف؟ أجل، فقد مزقها تارو إربا. دعيني أرى. يا إلهي، قام بعمل متقن. قام بهذا العمل جيلين من الأطفال. أنت أيضا آكو؟
أمي سمحت لي وقد شعرت بسعادة كبيرة. وأنا أيضا أرغب بهذا. صدقني شان. في بيتنا 3 أطفال.